السلام عليكم اخواني اخواتي الطلبه، مرحبا بكم في الفيديو جديد في شرح ديال ماده كونطا دو سوسيتي. الوغ هنا غادي نخدموا على لا ليبراسيون ا طون ولا ليبراسيون اون روتار في هذا الفيديو ان شاء الله. الوغ هنا عندنا واحد التمرين غنخليوه هنايا في الجنب وغادي نخدموا على الكوليجي ديالو و ميم طون في لوطر كوتي ديال الطابلو ان شاء الله. الوغ هنا حتى سوسيتي دا لا كونستيتيسيون ديالها في لو A1 2017 ان كابيتال اللي ما معروفش. nombre d'actions عندنا 10000 اكسيون. نومينال اكسيون يعني الثمن ديال الاكسيون هو 100 درهم. اذا هنا عفاكم راه الكابيتال باين، الكابيتال هو اللي عندنا. الوغ بويسك عندنا 10000 اكسيون مع 100 درهم ديال يعني النومينال ديال الاكسيون، اذا غندير 10000 ونضربها في 100 هي النومينال ديال الاكسيون. هذا عطينا 1 مليون درهم الكابيتال. الوغ هذا الكابيتال مقسم على دوز اكسيونير، اكسيونير A اكسيونير B. Actionnaire A عنده في les apports ديالو un bâtiment 300 000 درهم و un numéraire 200 000 درهم، يعني 500 000 في التوتال ديال les apports ديالو. وعندنا في لي fonds de commerce plutôt 100 000 بالنسبة للاكسيونير B، fonds de commerce 100 000 وعندنا numéraire 400 000. alors هنا قالوا لنا بلا libération du premier quart الربع الأول à la constitution. la constitution تليبرات لينا تليبرنا في الكابيتال الربع. عندنا لابيل دو دوزيام كار كان في لو 5 3 2017 à libérer avant le 1 4 2017. إذا هنا عفاكم هنا الهضره ديال لو 5 3 2017 ديال لابيل مازال ماشي اكزيجيبل داك لو كار، مازال ما كنتسالوش انهم يعطيوه لينا، ولكن à libérer avant le 1 4 هذه هي لا دات ديكزيجيبيليتي ديال لا دات اللي خص ضروري يحطوا فيها لابور ديالهم او داك لو كار ديالهم. قالوا لنا بان لاكسيونير A ليبير سون روتار، جاب لنا الربع ديالو سون روتار، ولكن لاكسيونير B ليبير لو 1 5 2017 اذا دار واحد الروتار ديال 1 موا. وعطاونا هنا واحد المعطى اللي هو لو طو دانتيري هو 10%. لانتيري دو روتار بالنسبه لهم كيعطيو لنا الفلوس ضروري نحسبوا عليهم ان روتار، يعني لانتيري دو روتار باش نستافدوا من داك التاخير ديالهم اللي غيكون سبب لينا مشاكل في التسيير ديال الشركه. الوغ هنا غادي غنشوفوا لا ليبراسيون ا طون في الحاله ديال لا كونستيتيسيون، غنشوفوا لا ليبراسيون اون روتار في الحاله التاليه. نخليكم على ليكزيرسيس، فكروا فيه دغيا بسرعه واحد شي شويه، ديروا بوز لا فيديو بما تلقاو الجواب ديالكم ومن بعد عاد تشوفوا التصحيح معنا. الوغ نبداو على بركة الله في الكوريجي. الوغ كنعتذر على الجودة ديال الإضاءة، ماشي حتى تماك لأسباب قاهرة، ما عنديش شي حل بور لانستون بالنسبة للإضاءة. الوغ هنا بالنسبة لا دات غنديرو لا دات دو كونستيتيسيون ديال لا سوسيتي لو A1 2017. اشنو عندنا؟ عندنا دي زابور اون ناتور و دي زابور اون نيميرير. اذا غيكون عندنا دو كونت خاصين بلي زابور. 3461 اللي هو ابور اون سوسيتي شحال فيه؟ غنشوف باتيمون فيها 300000 و فون كومير فيه 100000، اذا 400000 100000 درهم. وعندنا كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. اذا شنو طلبنا؟ طلبنا الربع في لا كونستيتيسيون هو لا كونستيتيسيون ليبراسيون دان كار. الوغ الربع خصني نمشي نحسب شحال عندي في النيميرير. النيميرير ديال A 200000 درهم والنيميرير ديال B هو 400000 درهم، بجوج بهم 600000 درهم. اذا 600000 درهم شحال الربع ديالها؟ دابا ملي كنهضروا على ليبراسيون ديال النيميرير كنهضروا على كنقولوا الربع، كنهضروا على النيميرير فقط، لان لي زابور اون ناتور ce sont des apports اللي هما qui se libèrent immédiatement، كتجيبهم في البلاصه، ما كاينش حتى من بعد نجيبهم ولا حتى لابيل ديال دوزيام كارت. اذا هنا كنمشيو 400، عندنا 600000 في النيميرير نقسموها على 4 عطينا 150000. اذا لابيل الاول في لا سوسكريبسيون غتكون ديال 150000 وغنديرو كابيتال سوسكري نون ابلي هي 11 19. شحال باقي على 600000 درهم؟ هنا بقاتنا 300 على 150، اذا بقاتنا 400
50,000 درهم. الكابيتال سوسيال هو التوتال ديالهم بيان سور هو هذا اللي حسبنا 1 مليون درهم. وهكا غنكونو سالينا لا سوسكريبسيون. دابا غندوزو لا ليبيراسيون با ميم دات. غنليبيريو كاع لي زابور اون ناتور غيتليبيراو وغنليبيريو داك لو كار ديال لو كار اللي هو ليغال. الوغ غنليبيريو فون دو كوميرس، غنليبيريو الباتيمون، غنليبيريو النيميرير. هنا غنديرو في لابونك، النيميرير تحت في لابونك سو كي في حطو بانك. الوغ نتمنى تكونوا ديجا لقيتو اون سوليسيون، يعني ما تعولوش على السوليسيون ديالي فقط، خصكم ديروا واحد المحاوله ديالكم بيان سور. الوغ هنايا فون دو كوميرس عندنا 100,000، باتيمون 300,000. لا بونك شحال غيتحط فيها هو داك لو مونطون اللي هو ابلي نون فيرسي. في هاد لا دات كان نون فيرسي، ولكن دابا هنا في هاد ليكريتور الي فيرسي. اذا 150,000. في الجهه المقابله يعني في الكريدي اشنو غادي يكون؟ هاد فون كوميرس وباتيمون هاد 100,000 و 300,000 فين كاينين؟ هاو مسجلين هنا في هاد 400,000 ديال ابور اون سوسيتي، يعني 34 61. اذا هنايا غنديرو 34 61 ابور اون سوسيتي، اكسيونير ابور اون سوسيتي اللي هو 400,000. هاد لا بونك هاد الفلوس 150 منين جات؟ 150,000 جات من هاد ابلي نون فيرسي. كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي اللي هو 150,000. الوغ هنا إلا حسبنا غنلقاو كاين اللي كيدير ديبارسي فيريفي ليكيليبر باش كتأكد بلي ما نسيت شي حاجة. نقدر نكون نسيت لابونك مثلا، هنا ملي غندير هاد الجوج هادو وندير هاد غير جوج هنا تولي عطيني 400,000 وهنايا تعطيني 550,000. إذا غادي نفطن بأنني نسيت شي حاجة ونعاود نتذكر بأن خصني ندير حتى لابونك ما نساهاش، أو تقدر تكون نسيتي واحد في هاد لي كونت انسي دو سويت. إذا هنا غادي نسد لا ليبيراسيون ديال بخوميي كار. نقدر ندير العنوان هنايا ليبيراسيون du premier quart. هنا العنوان ديالنا constitution souscription plutôt. هنا غادي ندير bien sûr les frais de constitution إلا كانوا عطيناهم في l'exercice. frais de constitution غيتهزو من لا بونك bien sûr، غتحطو بالمونطون ديالهم هنايا على حساب l'exercice. أنا ذكرتهم في l'exercice، ولكن ضروري غادي يكونوا bien sûr les frais de constitution après la constitution de la société. إذا هنا هذا هو التصحيح ديال لابارتي الاولى، يعني غير حتى لهنا حتى لا ليبيراسيون. غادي نمسحو السبوره وغادي نديرو يعني الكماله ديال التصحيح. هنا شنو عندنا؟ الوغ عندنا دابا في لو 5 3 درنا لابيل ديال دوزيام كار. الوغ لو 5 3 2017 لابيل دو دوزيام كار. الوغ لابيل كيفاش كيكون؟ كنديرو عاوتاني كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. شحال غادي نطلبو دوزيام كار؟ ان كار ديال اش؟ يعني الربع ديال 200,000 وزائد 400,000 ديال 600,000 اللي هو 150,000. ها الربع ديال اللي غنطلبو. ومنين غنحيدو هاد 150,000 غنحيدوها من هاديك كابيتال سوسكري نون ابلي. هذا هو اللي غنقصو منو 150,000، لان ما يبقاش كله ديك 450 كلها نون ابلي، غتبقى غير 300 درهم اللي نون ابلي، 300,000 درهم. 150 غنقصوها من ديك 450,000 اللي درناها في داك الكونت ديال 11 19. اذا هنايا غنديرو كابيتال سوسكري نون ابلي كانت فيه 450,000، غنحيدو منو 150 غنكتبو هنايا غير لو مونطون ديال لابيل. هذا اللي غيتعاود. ولكن في الكونت شيماتيك الا فيريفينا غنلقاو بان كان عندنا في الديبي 450,000، دابا ملي غنديرو في الكريدي 150,000 غتبقى غير 300,000، يعني بقاو دو زابيل اولا دو كار باقيين محطوطين في داك لو كونت 11 19
يعني باقي لنا 2 ابيل من غير هاد الجوج اللي غندوزو دابا، باقي لنا 2 زوطر ابيل اولا 2 كار. يقدر يكون نديرو ان سول ابيل فيه لا موتي وتمشي لك 300000 كامله. اذا بهكا غنكونو سديت لابيل ديالي وغنسميها ابيل دو دوزيام كار. لا دات اللي غندير دابا هنا هي لا دات دو ليبيراسيون، قالك ا ليبيري افون لو 1 4. اذا لو 1 4 2017. الوغ اش قالوا لنا هنا في التمرين؟ قالنا ا لاكسيون ا ليبير سون روتار. نحسب اشنو عنده نيميرير 200000، ولكن خصني نشوف الربع ديال هاد 200000. ما بقاش نخدم على 200000 كامله، هي 100000 نص 50000. الوغ عندنا 50000 ديال ا، وقالك بي ليبير لو 1 5. اذا هنايا عافاكم هنا في هاد لاطات ديال لو 1 4 اللي هي ا ليبيري افون لو 1 4، راه ا بوحدو اللي غيجيب لنا الفلوس. ا الربع ديالو هو 50000. اذا هي لا بونك غادي نديبيتيو لا بونك ب 50000 فقط اللي غادي تجي. لو كان بي ما فيهش مشكل، لو كان لقينا هنا نفس المونطون ديال لابير تكون 150000 كاملة، ولكن بويسك ا بوحدو اللي جاب لنا الفلوس في هاد لا دات، اذا غنسجلو غير المونطون ديال ا بوحدو هنايا في الديبي د لا بونك وغنهزوه من هاد الكونت ابلي نون فيرسي. اذا كونت الوغ كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي غتهز منو غير 50000 هذاك المونطون ديال ليبيراسيون اللي دار. اذا هاد الكونت كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي غادي تكون محطوطه فيه واحد 100000 باقي ما مهزوزاش. ديك 100000 غنشوفو امتى غادي يليبيريها. حتى هذا عاد غنهزو ديك 100000 غادي نسد l'écriture وغندير هنا ليبيراسيون دو دوزيام كار، وغنديرو مثلا نحطو حداها سميتو عليه اكسيونير بي اون روتار اولا يعني باش غير كنحطو هنا واحد الديسكريبسيون باش حتى اللي كيقرا الجورنال كيعرف بان هنايا راه كاين عندنا ان بروبليم، حيت كيقارن بين هاد المونطون وبين المونطون د لابيل كيلقى واحد 100000 خاصه. اذا راه باينه بان كاين ان روتار دو 100000 خصني نشرحها في لا ديسكريبسيون هنا. اش غادي ندير حتى لو 1 5 عاد غيليبيري لنا بي. اذا هنا غندخل لنا فلوس لا بونك. شحال لو مونطون غنخليوها حتى نوصلوها بلاتي. اشنو خصو يجيب لينا هاد السيد هذا؟ خصو يجيب لينا 100000 ديالو، لان عنده هو 400000 الربع ديالها هي 100000. اذا كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي هي 100000 اللي مطالب يجيبها، ولكن في هذه الحاله راه عندنا ان روتار اللي دام تقريبا ان موا اكزاكتومون. اذا خصو يخلص لينا الروتار، خصو لي زانتيري دو روتار وغنحسبوهم عليه. اذا هنايا غنديرو انتيغي اي برودوي assimilé. Alors, intérêt et produit assimilé. وغنحسبو شحال عنده. الوغ غادي نديرو عندنا شحال ديال الفلوس خصو يجيب. خصو يجيب 100000. إذا غندير 100000 مضروبة في لوطو اللي هو 10%، مضروبة فاش مضروبة في العدد ديال الأيام ديال الروطار أو العدد ديال الشهور. إلا عندنا الروطار فيه أيام، يعني فيه مثلا 25 يوم 43 يوم 67 يوم انسي دو سويت، كنخدمو بالأيام، يعني كنضربو في الأيام ديال الروطار ونقسمو على 360 يوم في العام. وإلا عندنا الروطار باين يعني واضح على شكل شهور، يعني شهر جوج 3 شهور 4 شهور 5 شهور، كنضربو مثلا عندنا بحال هنا عندنا الروطار ان موا كنضربو في 1 على 12، يعني شهر ديال الروطار على شحال من شهر كاين في العام. هاد المونطون عطينا 833 درهم فاصلة 33. إذا هنا الانتيري هو 833.33 درهم. وبهذا هاد لابونك هادي ما غاديش تدخل لها 100000 اللي كانت غتدخل نورمالمون لو كان هاد لاكسيونير بي ليبيرا في الطون، يعني ليبيرا في الوقت، مي عندنا 833,000 غادي تدخل في هاد المونطون هذا، يعني عندنا 100,000 و 833.33. سي بون. هذا هو هذه ليكريتور اللي غتخصنا هاد لاطات ديال 1 5 2017. نتمنى تكونوا فهمتوا شي شويه لا ليبيراسيون ا طون. لا ليبيراسيون ا طون راه باينه، كتكون عندنا لابيل فوق، لابيل ديال الربع، المونطون ديال ان كار ديال كاع لي زاكسيونير ديال النيميرو ديالهم،
وهنا الكابيتال سوسكري نون ابلي كنحطو فيه لو مونطون اللي درنا ليه لابيل، كنسدو الخط، لي كريتي اللي جايه كنديرو فيها لا ليبيراسيون في الوقت اللي معطي داك الاجل اللي معطينا باش نليبيريو، كنحطو لا بونك. الا كانت عندنا اطون يعني ليبيراسيون اطون ما كاين حتى شي مشكل، ما حتى شي روطار، راه كنحطو في لا بونك لو مونطون ديال لابيل والكونت. الوغ الكابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي كنحطو فيه لو مونطون ديال لابيل اللي هو 150,000. ولكن في هذه الحاله لا، عندنا الروطار. الوغ الروطار شحال لا دات اللي خصو يتليبيرا فيها المونطون كنحطو غير المونطون اللي سون بروبليم اللي ما فيه حتى شي مشكل، هو يعني الربع ديال النيميرال ديال وكنحيدو حتى هو من الكابيتال سوسكري ابل نون فيرسي، نفس المونطون اللي تحطنا في لابونك هو اللي غنحيدو، وغنجيو حتى لاطات ديال اللي غيليبيري فيها هذاك اللي هو اون روطار، عاد نديرو عاوتاني لابونك نفس العمليه. لابونك نحطو فيها داك المونطون اللي خصو يحط، ولكن غنزيد نديروه مزيود بلانتيري اي برودوي اسيميلي الى كان انتيري بلوطو اللي معطي لينا. وحتى الا كانوا شي ديشارج مثلا ترونسفير دو شارج اولا شي شارج مثلا تامبر اي سي سويت، تا هما نزيدوهم هنايا ونامبيتيهم عليه، يعني نجمعوهم مع هاد لي مونطون هادو باش نحطوهم في لابونك خصو يفيرسيهم بيان سور. شكرا على الانتباه ديالكم. بالنسبه لي فيديو اللي قال لي في التعليق بانني حاول تسرع الوتيره ديال لي فيديو، الوقت ما كيسمحش بزاف باش نديرو دي فيديو، يعني 2 فيديو 3 فيديو باغ جور. الريتم اللي عندنا هو هذا، يعني غنديرو 1 فيديو باغ جور، وان شاء الله راه غادي يكفينا الوقت باش نكملو قبل لي دات ديال لي زيكزامان ان شاء الله. وماشي ساهل باش دير 1 فيديو، ماشي ساهل باش تاخذ شويه من الوقت باش تصاوب 1 فيديو. ونتمنى غير هاد الفيديو ترجع لكم، ولا هاد لي فيديو كاملين يرجعوا لكم بالفايده ان شاء الله. وشكرا بزاف على الاهتمام ديالكم وعلى كلمات التشجيع ديالكم، والناس اللي كيكريتيكيو بارفوا بلا علم بلا المام بالموضوع، نتمنى انهم يعرفوا المجهودات اللي كنديروا، يعرفوا بانه راه ماشي ساهل، وكنديروه لله سبيل الله. الحمد لله. هذا هو اللي كان. ليله سعيده وشكرا.